آخر مرة سويت هاي الطبخة، نسميها طبخة، قبل 15 سنة. ليش؟ لأنه بتستعمل زيوت مهدرجة، والزيوت المهدرجة من الممنوعات في هذا البيت. فرحنا على قسم الممنوعات بالسوبر ماركت. طبعا ما بعرف وين عقلكم راح، بس احنا بنحكي ممنوعات. عنا الزيوت هاي، إذا بتتذكروا هذا الزيت وانتم صغار كنا نحطه بكل إشي، لبنة، جبنة، زبدة، اللي بدك إياه. احنا هون ما بنستعمله وممنوع نستعمله. بس مرتي على راحت طلعت من البيت لفترة، واستغليت الوضع وقلت بدي اسوي للعيلة هالبطاطا المقلية اللي زمان ما سويناها. فتعالوا معي خلينا نبلش نقشر البطاطيات. ما في مشكلة كيف بتقطعوهم، أنا بحب أقطعهم بشكل طولي إذا كانت البطاطا طويلة، وبشكل عرضي إذا كانت البطاطا ناصحة أو صغيرة مدعبلة هيك. ليش بعملها زي الشيبس؟ واكتشفت شغلة بالبطاطا أذكى إشي فيها إنه كل حبة شوية غير. في إشي بقرقش، إشي لا بتحس في البطاطا، إشي مطبوخ كتير، إشي لا، فيعني ممتاز. وهذا أذكى إشي فيها صراحة. زدت هذا الكاتشب العضوي اللي ما فيه سكر، وما بعرف إذا بتعرفوا بس بتحطوا عليه كتير فلفل، بكون كثير زاكي لما تنزل فيه البطاطا. من أذكى الشغلات، صدقوني جربوها. بعدين بنحطهم بمي باردة هدول البطاطيات، وبتتركهم قد ما بدك. بس لما تطلعهم نشفهم قبل ما تزتهم، بلاش يروح ينقلي وجهك معاه. لأنه هذا لما يكون فيه مية الزيت ما بحب على طبعا حرارة عالية. وأنا بحب أقحمشه كتير. طبعا إذا مرتي شافتني يمكن ما بيعجبها، بس ما في إشكالية، عم نعمله برا كمان بالبيت مشان الريحة ما تكون موجودة. فيش أدلة يا شباب. أول ما تحط طلعه من الزيت، زت عليه شوية ملح وحطه. لما تحطه حط تحته ورق مشان يمتص الزيت. بدكش الزيت يكون كتير فيه. وقدمه طبعا قدمناه، ما في حدا ما حبه، وخلصنا كل حبة لأنه ممنوع زي ما قلت لكم، ما بدنا أدلة إنه سويناه. فالكل قاعد، كبير صغير، برا جوا، أولاد بنات، ما خلوا ولا قطعة. وكان من أذكى شغلات سويناها، بس مرة كل 15 سنة مشان نخلي صحتكم عايشة وممتازة. طبعا بس خلصناه اضطرينا نلاقي له محل نحطه قبل ما تيجي الزوجة، لأنه إذا لقيته راح تزته بالزبالة. وما بنعرف مش إمتى ممكن نستعمله كمان مرة. ف يعني اعمل اللي عليك ودبر حالك. سلام يا صديقي، وصحتين يا شباب.